إيران خرجت من المعادلة الدولية، وكل هذه الحروب والضغوط على إيران بإرجاع إيران إلى المعدل الدولي. المعدل الدولي قبول أن الذي يحكم العالم هو أمريكا، أو بتعبير أصح بعد انتهاء الحرب العظمى الثانية العالمية الثانية شكلوا مجلس سموه مجلس الأمن، فيه 5 دول دائمة العضوية. هاي الحقيقة. أما الدول غير دائمة 15 هذه ذر الرماد ليس إلا الحقيقة. 5 يحكمون العالم ويتقاسمون مصالح العالم، يسموها الدول دائمة العضوية: أمريكا، فرنسا، بريطانيا، وروسيا، والصين. كل ما يجري في الدنيا لابد تحت هذا القرار اللي يسموه القرار الأممي. إذا خرجت أي دولة من هذه السيطرة الأممية التي تحكم العالم تسمى مارقة. ما تسمع بالسياسة الدولة المارقة. هل كان يتجرأ أحد قبل أن يحكم روح الله رضوان الله تعالى عليه في إيجاد هذه الدولة الدينية الشيعية ويتمرد ويعصي ويخرج ويوجد قانون جديد لا ينضوي تحت قرارات الأمم المتحدة وتحت هذه البنود التي اتفقوا أن يستعمروا الدنيا بها؟ ماكو واحد ثاني يفكر. يقول لي صدام، هذا كله ضحك على الدخول، فلان كله ضحك على الدخول. القومية العربية، الشيوعيون، الكل كانت مشاريع استعمارية لهذا المحور ولهذا المحور.